ام فراس راح تقعد بشهر رمضان 30 يوم لان راح تصوم وما تقدر تطلع للشغل ابد. مكانها صاير بجولات عبد الله الشحماني، صورت لكم بالصدريه، وتبيع الليفه على 2000 دينار وعلى 1000 دينار بس. العالم كلها يحبوها ويساعدوها هناك بالشارع. راح احط لكم مالتي الكي كارت الرقم مالتها، فاتمنى اي واحد ما يقصر وياها ويدعمها عم يتواصل وياها ويعطيها ان شاء الله الفلوس اللي توصلها. تجي هنا تفتر يعني بشارع الصدرية، كل يومية موجودة، شايل الليف بيديها وتفتر، فاكيد عبد الله الشحمان لازم يدعمها بالمحتوى مالته والعالم تشتري من عندها. تستاهل، صدق تستاهل. وانسانه كلش مجاهدة وتعبانه، تاخذ الرزق مالتها وتروح تدفع بيه فلوس الايجار وتساعد بيها من جهاتها. فاتمنى اي واحد يشوف هنا بشارع الصدرية من جولات مالتي يشتري من عندها الفلوس، كل الليف موجود عندها همين. وعلى الليف مالتها هاي ب1000 وهاي ب2000. هاي 2000. تمام. هاي 1000. اعطيني واحدة من هاي. اي، الله رزقك. واعطيني واحدة من هاي. إي، نعم الله. ما عندك الا لا. هاي، خليها خليها حجية، هاك عيوني، تفضلي. لا ترجعين لا ترجعين، باقي خليه لك، رحم الله والديك، صار ان شاء الله. سمين حجيه. هاي اللي اخذناها من عندها وساعدناها بجزء بسيط.